Mes chers élèves, bonjour. J'espère que vous allez bien. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va faire la suite de la séquence 5. Séquence 5, produire un fait divers. Oral, raconter oralement un fait divers à partir de titres et de chapeaux. نحكيو يعني شفويا واحد الحدث أبارتيغ يعني انطلاقا من العنوان وكذلك من شابو ديال هذاك الفي ديفير. J'observe et je comprends. ألاحظ وأفهم. Situation عندنا وضعية en choisissant le titre et le chapeau d'un fait divers réel figurant dans la liste suivante. Tu imagines et tu présentes la suite de l'article à tes camarades. فالمطلوب منا هو اننا غادي نختاروا واحد التيتر واحد الشابو ديال واحد الفي ديفير. فعندنا هنايا 4. اذا ما عليكم الا غتختاروا واحد الواحد اللي غتخدموا عليه. شنو معطي لينا هنايا؟ معطينينا العنوان، معطينا لو شابو، كذلك هنا العنوان شابو. فقط العنوان الشابو مطلوب منا اننا نديروا لا سويت. لا سويت شنو تيكون فيها؟ تيكون فيها النص. يعني هنا تيكون فقط عنوان، هنايا لو شابو اللي تيريزومي لينا هذاك الموضوع. سويت غتكون عباره عن تكست اللي هو تيكمل لينا هاد الفي ديفير ديالنا. كيفاش غادي نخدموا هذاك النص؟ تيكون يعني خصنا نتحلوا فيه، تنعطيو فيه بليس دي انفورماسيون، يعني تنكونوا مدقين، تنشرحوا اكثر، تنفسروا اكثر هذاك لو شابو اللي عندنا. هذا ريزومي، يعني تيكون بحال واحد الريزومي، ولكن في النص تنحاولوا اننا نعطيو معلومات اكثر فاش في النص. اذا غادي نشوفوا الاولاني. 3 morts et 19 blessés dans un accident de la route à Figuig. Un accident de la route qui s'est produit dans la soirée de samedi dans la province de Figuig a fait 3 morts et 19 blessés. 3 personnes ont été tuées et 19 autres blessés dans un accident de la route survenu samedi soir près de la commune de Bouchaouen. Apprenant auprès des autorités locales de la province de Figuig. L'accident s'est produit lorsqu'un camion qui transportait les victimes de retour d'un marché hebdomadaire s'est renversé à 15 km de la commune de Bouchaouen, précisant de même source. Les autorités locales et la gendarmerie royale sont intervenues pour transférer les blessés vers le centre hospitalier de Talsint pour recevoir les premiers secours avant de les évacuer vers l'hôpital provincial de Figuig. Les autorités compétentes ont ouvert une enquête en vue de déterminer les circonstances de ce drame et établir les responsabilités. الشرح ديال هذا النص هذا وهو كالتالي: لقي 3 أشخاص مصرعهم وأصيب 19 آخرون في حادث سير وقع مساء الأمس قرب بلدة بوشاون وفق ما علمنا من السلطات المحلية بولاية فيغيغ. ووقع الحادث عندما انقلبت شاحنة كانت تقل ضحايا عائدين من السوق الأسبوعي على بعد 15 كيلومتر من بلدية بوشاون حسب المصدر نفسه. وتدخلت السلطة المحلية والدرك الملكي لنقل الجرحى إلى مستشفى تلسينت لتلقي الإسعافات الأولية قبل نقلهم إلى مستشفى مقاطعة فيغيغ. وقد فتحت الجهات المختصة تحقيقا للوقوف على ملابسات هذه المأساة وتحديد المسؤوليات. فهذا النص هذا يعني هو اللي نزلت لكم اللي تيهم هذا العنوان وكذلك هذا لو شابو. اذا غادي نحاول ننزل لكم واحد اخر مكتوب ولكن نتوما غادي تصرفوا فيه. فانطلاقا من النص اللي قريت لكم فحاولت انني نعمل هذا الجدول هذا اللي هو دائما من تيكون عندكم واحد الفي ديفير فتتحاولوا تجاوبوا على هاد لي كيسيون هادو: كي، من، كوا، ماذا، او، اين، كون، متى، بوركوا، لماذا وكومون، كيف. هاد الاسئله هادو هما اللي تيخصوا الفي ديفير. دائما من هاد لي كيسيون تنجاوبوا تناخذوا معلومات. فكي 19 ديال لي بليسي اي 3 مور، 19 بليسي اي 3 مور. كي ان اكسيدون دو لا روت، حادثه سير، او ا فيغيغ بمدينه فيغيغ، كون لا سواري دو سامدي يعني مساء السبت. Pourquoi le conducteur s'est endormi en conduisant? Comment le car s'est renversé plusieurs fois? نفس الموضوع ولكن هذا السوجي اللي هو منقول ومختصر.
La soirée de samedi a connu un grave accident de la route dans la sortie de la ville de Figuig. Le conducteur s'est endormi en conduit, ce qui a causé le renversement de car plusieurs fois avant de s'arrêter. L'accident a fait 3 morts et 19 blessés. Plusieurs ambulances se sont chargées d'importer les blessés vers les hôpitaux de la région, tandis que les morts sont en Paris. Une débutée marocaine se fait dérober 10 000 euros de bijoux. Elle s'est rendue compte de la disparition de ses bijoux quand le bagagiste de l'hôtel Claridge sur le Champs-Élysées, Paris, lui a amené sa valise. شرح العنوان وكذلك لو شابو. بالنسبة للعنوان باريس، نائب مغربي سرق مجوهرات قيمتها 10,000 يورو. Elle s'est rendue compte كذلك عندنا أدركت أن مجوهراتها قد اختفت عندما أحضر لها حامل فندق كلاريدج في شانزليزيه باريس حقيبتها. يعني عرفت بلي أنها تسرقوا لها المجوهرات ديالها الوقت اللي جاب لها الحامل ديال الأمتعة في الفندق ديال كلاريدج الحقيبات ديالها. فهذا الموضوع هذا غادي نحاول أنني نعطيكم التكملة ديالو، ولكن مخوذة من الانترنت، يعني عبر هاد البوابات ديال جوجل. فانا حاولت انني نكمل لكم، ولكن هذا ما تيمنعش انكم خاصكم تعتمدوا على انفسكم. فبالنسبه للتكمله غتكون على كالاتي. فعندنا هنايا العنوان تيتبعوا لو شابو، خصنا نكملوا كذلك بالنص. النص اللي هو تيفصل لنا وتعطينا لي ديتاي، يعني تيديتاي لينا هاد لو شابو ديالنا. فغادي ننزلوا كذلك لو تكست. Elle estime son préjudice à près de 10 000 euros. Un député marocain âgé de 44 ans, en voyage à Paris, s'est fait délester de ses bijoux, rapporte ce vendredi Le Parisien. Le butin est conséquent, un pendentif or et émeraude représentant une main de Fatma, plusieurs paires de boucles d'oreilles en or, des bracelets, une gourmette, une chaîne Cartier. Selon le journal, la victime qui descendait à l'hôtel Claridge aux Champs-Élysées à Paris s'est aperçue de la disparition de ses bijoux après que le bagagiste lui a amené sa valise. Je n'avais pas mis le cadenas, a-t-elle détaillé. N'importe qui pouvait l'ouvrir. Le bagagiste va être convoqué par la police. Néanmoins, le vol aurait pu également avoir été commis à la douane au Maroc ou en France. L'enquête a été confiée au commissariat. فهذا بالنسبة للتيتر، وكذلك بالنسبة للشابو ديال باري. une débutée marocain se fait dérober 10 000 euros de bijoux. يعني هذا ما غاديش نعاود نقراها بحكم انني مريضة بزاف، ففقط غنحاول انني نخلي لكم لا فيديو دوز من اجل انكم تمكنوا من النقل. بالنسبة لهذا العنوان هذا Paris, une débutée marocain se fait dérober 10 000 euros de bijoux. كذلك لهذا لو شابو هذا بالنسبة للنص اللي قريت لكم فتيكون أسفل منه. يعني إلا خديتوا لو شوا أنكم تاخدوا هذا فتكتبوا النص اللي خديت عليكم، كذلك إلا خديتوا هذا العنوان مع هذا لو شابو تكتبوا هذا النص هذا اللي قريت عليكم. الشرح ديالو هو كالآتي. بالنسبة لهنايا Elle s'est rendue compte de la disparition de ses bijoux فأدركت أن مجوهراتها قد اختفت عندما أحضر لها الحامل في فندق كلاريدج في شانزليزيه بباريس حقيبتها. يعني حتى لهنا بالنسبة للتكملة هو النص اللي عطيتكم. بالنسبة للشرح ديالو هو أن تقدر خسارتها بحوالي 10,000 يورو،
ذكرت صحيفة لوبارديزيان يوم الجمعة أن نائبة مغربية تبلغ من العمر 44 عاما كانت في رحلة إلى باريس قد نزعت مجوهراتها الغنيمة كثيرة، وهي قلادة من الذهب والزمرد تمثل يد فاطمة وعدة أزواج من الأقراط الذهبية والأساور وسلسلة كبح وسلسلة كارتيه. في الضحية التي كانت تقيم في فندق كلاريج في شانزليزيه يعني الدائرة 8 في باريس أن مجوهراتها قد اختفت بعد أن أحضر لها الحامل ديال الحقيبة وأوضحت أن لم تضع القفل يمكن لأي شخص فتحه. استدعى الشرطة الحمال، ومع ذلك يمكن أن تكون السرقة قد ارتكبت أيضا في الجمارك في المغرب أو فرنسا، وأوكل التحقيق إلى مركز الشرطة. بحال هذا النص الأول يعني غادي تكتبوا كي كوا او كون بوركوا اي كومون، وكذلك غتخرجوا كي يعني الشخصيات اللي كاينين تما. كاينه فاطمه. كوا شنو وقع ليها؟ كانت عندها تما يعني عندنا هنايا هو ديروبي 10000 اورو دو بيجو، يعني تسرق ليها عشرات ديال الالاف ديال لي زورو ديال لي بيجو. كذلك شنو عندنا المكان فين كانت فاطمه. راه حطيت لكم النص، فكيف ما قلت لكم انكم ضروري انكم تجاوبوا على هذه الاسئله. غتنزلوا هذه الاسئله كي كوا او كون بوركوا اي كومون وغتحاولوا تنزلوهم. فبالنسبه للمواضيع حاولت انني ننزل لكم وغنحاول انني ننزل لكم حتى الثاني كوم كوا انكم فقط تعمروا هذه الخانات ويكون عندكم الموضوع جاهز. غادي نفوتو ديريكتومون يعني العنوان لو تيتر الثالث وكذلك لو شابو الثالث باش نعطيو له واحد النص وكذلك نجاوبوا على الاسئله ديالنا. فهذا هو الفي ديفا. فدائما تطرحوا هاد لي كيستيون هادو كي كوا او كون بوركوا اي كومون. الى وصلتوا انكم تجاوبوا على هاد الاسئله اذا راكم انكم تمكنتوا من هذا الدرس هذا. عندنا داخله ديمونتالمون par la gendarmerie d'un chantier clandestin de fabrication de barques. Les éléments de la gendarmerie royale de Dakhla ont réussi mardi à démanteler un chantier clandestin de fabrication de barques artisanales, probablement destinées à des activités prohibées. Nas numéro 3, le titre numéro 3 et le chapeau numéro 3. Un avion de la gendarmerie royale en mission de surveillance aérienne a localisé à 50 km au nord-est de Dakhla un chantier de fabrication illicite de barques. Dépêchée sur les lieux, une patrouille a constaté in situ des travaux de construction d'embarcations artisanales, probablement destinées à des activités prohibées, a indiqué la gendarmerie royale dans un communiqué. Dépêchée sur les lieux, une patrouille a constaté un site de travaux de construction embarcations artisanales, probablement destinées à des activités prohibées, a indiqué la gendarmerie royale dans un communiqué. Une enquête est ouverte sous la supervision de paquets compétents pour l'identification et l'interpellation de toutes les personnes impliquées dans l'installation de sous-chantiers clandestins et le démantèlement de réseaux correspondants, a ajouté la même source. نحاولوا نشرحوا هاد الشابو هذا les éléments de gendarmerie royale ainsi de suite. يعني نجحت عناصر الدرك الملكي بالداخلة يوم الثلاثاء في تفكيك موقع سري لبناء زوارق حرفية ربما كان مخصصا لأنشطة محظورة. فهذا هو الشرح ديال هاد لو شابو هذا. بالنسبة للنص اللي مليت عليكم فالجواب ديالو ولا الشرح ديالو كالآتي: طائرة من الدرك الملكي في مهمة استطلاع جوي على بعد 50 كيلومتر شمالا شرق مدينة الدخلة، وهي موقع لتصنيع القوارب بشكل غير مشروع. وقال الدرك الملكي في بيان أن دورية أرسلت إلى مكان الحادث شاهدت أعمال بناء في الموقع لقوارب مصنوعة يدويا ربما كانت مخصصة لأنشطة محظورة.
وأضاف المصدر نفسه أنه تم فتح تحقيق بإشراف النيابة العامة المختصة لتحديد واعتقال جميع المتورطين في إنشاء موقع العمل السري، هذا وتفكيك الشبكة المقابلة. فكان هذا هو النص ديالنا. كذلك مطلوب منكم أنكم تعملوا الجدول اللي عطيت لكم في حالاش في النموذج الاول اللي جاوبت لكم على 3 مور اي 19 بليسي دون ان اكسيدون دو لا روت افيغيغ. كذلك خصكم تعملوا الجدول. اذا عندنا هذا هو اخر عنوان وكذلك اخر شابو. فبالنسبه لهذا العنوان هذا وهذا الشابو هذا فغادي ننزل لكم لو تكست ديالو، بصح ما قدرتش انني نكمل لكم القراءه بحكم انني مروحه مريضه بزاف، فغادي نحاول انني ننزل لكم فقط نتوما يعني باش تكتبوا وكذلك باش تعملوا الجدول. فهذا هو لو شابو، هذا هو البدايه ديال لو تكست. بالنسبه لا سويت غادي ننزلها لكم، غادي نحاول انني ننزلها لكم. ففريمون ما قدرتش انني نكمل لكم القراءه وما قدرتش انني نعمل لكم الجداول كاملين، تنتاسف لانني مريضه بزاف، فهذا علاش. فبالنسبه لو شابو نقلو هذا، كذلك تابعوه بهذا البدايه ديال لو تكست ديالكم. غادي نعطيكم لا سويت. كذلك غادي تكملوا من بعد ما نقلتوا هاد لا بروميير بارتي، تكملوا بهاد لا دوزيام بارتي. بقات لكم فقط فقره اخيره وانكم غتنتهيوا من نقل هاد التكست هذا. فتنحاول انني نتكلم ونخلي الفيديو دايز باش تمكنوا انكم من نقل. كان هذه هي لا ديرنيير بارتي اللي بقات لكم في هذا النص هذا باش تنقلوها. تو سامبلومون انكم تنقلوا الوقت اللي غتبغيو تحضروا الموضوع ديالكم في هذا الفيديو. فتتاخذوا هذاك العنوان اللي اختاريتو من هاد الربعه اللي منزل لكم في لاباج 76. تتختاروا واحد الموضوع، اما غتتكلموا على الاولاني وبيان الثاني ولا بيان الثالث وبيان الرابع، فلكم لو شوا انكم تختاروا الموضوع اللي يجيكم نتوما سهل. مني غتاخذوه غتنقلوا هذاك العنوان، كذلك تنقلوا لو شابو اللي تحت منه. من بعد غيجي دور انكم تنقلوا النص فنزيد لكم انا 4 النصوص ديال 4 ديال هاد اللي تيتخلي عندكم، فاختاروا اي واحد بغيتي تخدموا. بالنسبه الاولاني عملت له جدول، بالنسبه للثالث 3 ديال الاخرين ما عملت لهمش جدول، ولكن النصوص مشروحين حطيتهم لكم. فقط هذا الاخراني هذا ما توصلش انني نشرح لكم كامل، فهذا مكان غادي نحاول باش نشوف معكم لا باج 77. Petit A. Je lis la situation présentée. Je choisis un titre et un chapeau et je relève les principales informations qui y figurent. بمعنى أنني جاي لي situations، هادو هما لي situations، عندكم 4 situations. جو choisis un titre، تختار منهم واحد التيتر وكذلك واحد شابو وتخدم عليهم، تستخرج منهم لي انفورماسيون برينسيبال، يعني المعلومات الاساسيه. المعلومات الاساسيه باش نستخرجوهم كيف ما سبقت وشرحت وعاود تنأكد لكم عليهم، هو انكم لي انفورماسيون برينسيبال هما اللي تيجاوبوا لنا على هاد لي كيسيون هادو. فهذا هو الفيديفا، يعني هادشي اللي تنشرح لكم فيه دابا على حساب لا بروميير question. J'ai lu la situation présentée, je choisis un titre et un chapeau et je relève les principales informations qui y figurent، يعني المكونة لها. فكذلك غنمشيو للتيتر B. Je présente le fait divers à partir du titre et du chapeau choisi. غنقدموا واحد الفي ديفير، واحد الحدث انطلاقا من هذا العنوان ومن هذا الشابو اللي اختارينا. فتو سامبلومون هذاك الشيء اللي عملت معكم وهذاك النص اللي حطيت لكم راه هو الفي ديفير. فقط انكم خصكم تعرفوا تجاوبوا على الاسئله الوقت اللي تكونوا في القسم. باش غنجاوب على الاسئله هذوك الكيسيون اللي طرحت عليكم هما نفسهم اللي غتطرحوهم على باقي النصوص ولا باقي العناوين وباقي لي شابو اللي عندكم. فقط الا توصلتوا انكم تجاوبوا عليهم راكم عملتوا ما يكفي، في يعني تخرجوا لي برينسيبال انفورماسيون كي فيغور هذاك لو شابو وكذلك هذاك العنوان اللي نتوما على خضم العمل فيه. Je retiens pour élaborer et présenter un fait divers je dois respecter، يعني من أجل أنني نعمل واحد وتنقدم واحد الفي ديفير مطلوب مني أنني نحترم. ماذا خصني نحترم؟ لا ميز اون سيتوياسيون،
titre, l'article signé, la date, ponctué. يعني هاد النقاط هادو اللي خصك عندنا 3 ديال النقاط اللي خصنا نحترمهم. اولا لا ميز اون سيتوياسيون. لا ميز اون سيتوياسيون هو انك تعرف تختار التيتر، لارتيكل سيني، لا دات. لارتيكل سيني هو اللي غادي نرجع باش نوريكم فين هو. ارتيكل سيني، لا دات، بونكتوي. في هذا النص هذا تنقولوا لارتيكل سيني هنايا، دات دو باريسيون هي هذه. هنا باش نقولوا بلي راه هنايا لا سيناتور، هنا تنقولوا بلي راه سيني ولا نون سيني. هنا سيني، هنا لا دات دو باريسيون. يعني العناصر خصنا نعرفوا نستخرجوا المعلومات من كل في ديفير. لا كونستركسيون دو تكست، كذلك البنيه ديال واحد النص. سيركونستانس اكسبليكاسيون، يعني كذلك خصنا نعرفوا نستخرجوا هذوك الظروف، وكذلك لي زيكسبليكاسيون شروحات. لا ميز اون تكست، لو طون امبلويي، ليكسيك، لورتوغراف. خصنا نردوا البال لو طون امبلويي، فديجا قريتو في هذا النص ديال في ديفير. يعني تنستعملوه فاش في لو باسي، تنستعملو فيه لو باسي كومبوزي، تنستعملو فيه لامبارفي، تنستعملو فيه كالكو فوا لو بريزون. يعني تنحترموا هذاك لو طون امبلويي. ليكسيك، هذوك لي تيرم كذلك تعرفوهم. و لورتوغراف، يعني باش نيفيتيو الاخطاء الكتابيه. Je m'exerce. A. Avec quelques élèves de ma classe, nous allons choisir les éléments qui correspondent au personnage, à l'événement, au lieu, au résultat, puis formuler les phrases du fait divers qui sera présenté devant les autres apprenants. يعني مع الأصدقاء ديالي في القسم غادي نختاروا واحد العناصر كي كوريسبون او بيرسوناج، يعني تتعلق لينا اما بواحد الشخصيات ولا بواحد الحدث ولا بواحد المكان ولا بواحد النتيجه. puis nous allons formuler des phrases، ومن تما خصنا نركبوا جمل دو في ديفير على حساب هذا الحدث هذا. يعني خصنا نركبوا، عطاونا هنايا باش كيفاش نكون واحد الفي ديفير. شوف تنختاروا بعد الموضوع اللي غنتكلموا فيه وتنعطيو formuler les phrases de في ديفير. يعني تنكولوا هذوك الجمل اللي غادي نقولوا في هذاك الفي ديفير qui sera présenté devant les autres apprenants. يعني اللي غادي نقدموها قبالة الرفقاء ديالنا اللي معنا في القسم. فعطيتكم يعني الطريقه كيفاش ب à partir des titres et des chapeaux proposés، يعني انطلاقا من هاد العناوين اللي شفت معكم وكذلك les chapeaux. J'essaie d'imaginer des informations adéquates. يعني نحاول أنني نتوسع ولا نتخيل des informations معلومات adéquates يكونوا هكا جايين الحقيقة ديال الواقع، qui est correspondant au lieu, date, événement, cause. يعني اللي بهاد المعلومات هادو اللي غادي ندرج في هاد الفي ديفير يكون محدد فيهم لو ليو، المكان، لا دات، التوقيت، لي زيفينمون، الاحداث، لا كوز، النتيجه. فهادو هما الحويجات اللي مطلوبين مني باش يكون عندي واحد الفي ديفير اللي هو ناجح ومزيان. Page 78 et 79. Lecture. Identifiez le fait divers parmi deux articles proposés. Support. Document 1. Les chargeurs contrefaits sont dangereux. بمعنى حدد الخبر من بين المقالتين المقترحتين. Identifiez le fait divers parmi deux articles proposés. حدد الخبر من بين المقالتين المقترحتين. Les chargeurs contrefaits sont dangereux. بمعنى أجهزة الشحن المزيفة خطيرة، جد خطيرة. ميكائيل بوزاغ 2 ديسمبر 2016. فهنا عندنا لا سيناتور وهنا عندنا date de parution. Sur 400 chargeurs achetés en ligne, seuls 3 étaient suffisamment isolés pour protéger l'utilisateur contre les chocs électriques. C'est la conclusion effrayante de Trading Standard, l'agence britannique de protection de consommation qui, après avoir testé tous ces chargeurs achetés dans 8 pays, dont les États-Unis, la Chine et l'Australie, les a qualifiés d'entiers inconnus. Cela représente 99% de chargeurs défectueux.
Trading Standard appelle les consommateurs à accueillir ces périphériques auprès des fournisseurs de confiance. Cela peut coûter un peu plus, mais les biens contrefaits à des secondes mains sont une entité inconnue qui pourrait vous coûter votre maison ou même votre vie ou la vie des gens que vous aimez. Prévient Léon Livermore, un des responsables de cette agence. Document 2. 4 personnes trouvent la mort dans un incendie déclenché par un chargeur électrique. بمعنى 4 أشخاص لقيوا مصرعهم أو يموتون بحريق تسبب فيه شاحن كهربائي. Deuxième point avec MAP le 6-4-2017. 4 membres d'une même famille ont péri dans un incendie qui s'est déclaré dans leur domicile à Salé dans la nuit de mercredi à jeudi, ont indiqué les autorités locales. نقوم بالشرح ديال الشابو. فعندنا 4 ديال الأفراد 4 membres d'une même famille يعني من نفس العائلة قتلوا في حريق اندلع في منزلهم في سلا à Salé dans la nuit de mercredi à jeudi يعني في سلا ليلة الأربعاء إلى الخميس. on indiqué les autorités locales يعني شكون جابنا هذا الخبر هو السلطات المحلية les autorités locales. L'incendie dont la cause principale serait un chargeur électrique s'est déclenché aux environs de 1h30 dans le domicile familial situé au quartier Chimao, causant la mort du père qui a succombé à ses graves brûlures et de ses 3 fillettes, âgées entre 11 et 14 ans, qui ont péri asphyxiées, précisant les mêmes sources. La mère et une autre fille ont été évacuées à l'hôpital pour recevoir les soins nécessaires. Les dépouilles des victimes ont été transférées à la morgue de la ville et la police a ouvert une enquête pour déterminer les circonstances de ce drame, ajouter les mêmes sources. اندلع الحريق الذي كان سببه الرئيسي وهو شارجور إلكتريك وهو الشاحن الكهربائي حوالي الساعة 1:30 صباحا في منزل الأسرة الواقع سيتيي أو كارتي شماو يعني المتواجد في حي شيماو الذي تسبب في وفاة الأب وبناته الثلاث بحروق خطيرة واللواتي يتراوح أعمارهن ما بين 11 سنة و14 سنة ماتوا مختنقين. كما حدد يعني نفس المصدر أنه تم نقل الأم la mère et une autre fille ont été évacuées. كذلك تم نقل الأم وابنتها الأخرى إلى المستشفى لتلقي العلاج يعني pour recevoir les soins nécessaires. وأضافت المصادر نفسها أنه تم نقل رفات الضحايا إلى مشرحة البلدة à la mort de la ville من أجل فتح تحقيق للوقوف على ملابسات هذه المأساة. الآن غادي نحاولوا نقارنوا ما بين دوكيمون 1 و دوكيمون 2. بالنسبة للعنوان في الدوكيمون نيميرو 1 Les chargeurs contrefaits sont dangereux. أجهزة الشحن المزيفة خطيرة. فبالنسبة إلى طرحنا الأسئلة ديال كي وكوا وكومون وبيان بوركوا خصنا نصيبوا الأجوبة ديالهم في هذا العنوان. هذا العنوان ما كافيش باش غيجاوب لنا على الأسئلة اللي تطلب منا الفيديفا. كذلك إلا لاحظنا فهنا غياب ديال لو شابو كذلك لو شابو ما كاينش إذن فكان عندنا هنايا فالمطلوب منا أننا نيدونتيفيو لي في ديفير parmi les deux articles. عندنا جوج ديال لي زارتيكل غادي نحدو شكون فيهم اللي هو في ديفير. بالنسبه لهاد الاولي ماشي في ديفير غياب يعني لي زانفورماسيون اللي هما نيسيسار في العنوان وكذلك الغياب ديال لو شابو فهذا تنقولوا بالله ماشي في ديفير. ننتقلوا للدوكيمون نيميرو 2. بالنسبة للدوكيمون نيميرو 2 عندنا 4 personnes trouvent la mort dans un incendie déclenché par un chargeur électrique.
فهنا حاولنا اننا نطرحوا هذه الاسئله المعتاده اللي تيطرحوا في الفي ديفير، وهي كي عندنا من اللي هما 4 بيرسون، كوا ماذا تروف لا مور يعني القول الحتف ديالهم ولا المصرع ديالهم ولا الوفاه ديالهم، او يعني اين dans un incendie déclenché comment يعني ولا كيف par un chargeur électrique. يعني هادوك الاسئله اللي كانوا يعني خصنا نصيبوا لهم الاجوبه فكاينين هنا، زياده على انه عندنا في هذا الدوكيمون نيميرو 2 كذلك عندنا لو شابو. فقلنا لي كومبوزونس ديال واحد الفي ديفير اللي تيكون تيتر، كذلك تتكون عندنا واحد دات دو باريسيون، تيكون عندنا واحد لا سيناتور، تيكون عندنا واحد شابو، تيكون عندنا واحد تكست، وكذلك واحد سورس او إليستراسيون فوتو، يعني سا ديبون. فهنايا عندنا جميع العناصر متواجده، عندنا لو تيتر، عندنا كذلك لا دات دو باريسيون، عندنا لا سيناتور، وعندنا كذلك لو شابو، التكست و ريفيرونس المرجع، وكذلك عندنا l'illustration. فهذا غادي نقولوا بأنه في ديفير. J'observe et je comprends. A. J'observe les deux documents et je repère celui qui correspond à un fait divers. يعني المطلوب مني أنني نحدد شكون فيهم من بين هاد لي دو دوكيمون اللي هو في ديفير. فحددنا هو الثاني اللي يعني اللي فيه جميع العناصر، جميع المكونات ديال واحد الفي ديفير. نمروا لبي. B. Je relève les parties qui composent le fait divers, puis je précise les informations contenues dans chaque partie. يعني نستخرج لا بارتي اللي تكون لي ولا تحتوي على الفي ديفير، وكذلك غادي نحدد المعلومات الأساسية اللي تتكونها في كل بارتي، يعني المكونات الأولين ديال العنوان، وكذلك ديال لو شابو، وكذلك ديال لو تكست. سي جو كومبليت لو تابلو سويفون، يعني مطلوب مني انني نكمل هذا الجدول هذا. لا سيتوياسيون، سيركونستانس، اكتور، بروتاغونيست، événement marquant, explication, information présentée. Information présentée dans le titre, information présentée par le chapeau et ne figure pas dans le titre. فهاد les informations كلهم هاد الخانات كلهم خصنا نملؤوهم. الجواب كالتالي. Tita, j'observe les deux documents et je repère celui qui a un fait divers. C'est le document numéro 2. C'est le document numéro 2. B. Je relève les parties qui composent le fait divers, puis je précise les informations contenues dans chaque partie. إذن هذا الجدول هذا تيجاوب لنا على B. عندنا كي، سؤال مطروح اللي دائما تيطرح في الفي ديفير هو كي، من اللي هما 4 بيرسون اللي كاينين في هذا الحديث هذا، كوا تروف لا مور يعني لقاو المصرع ديالهم ولا الوفاه ديالهم، كون لا نوي دو ميركودي ا جودي يعني ليله الاربعاء الى الخميس، او ا سالي بمدينه سلا، كومون ils ont succombé à leurs blessures. La conséquence, les débris des victimes ont été transférés à la morgue de la ville. بمعنى الأشلاء ديال الضحايا مشاو للمشرحة ديال البلدة. إذن هذا هو الجدول ديالنا اللي تيجاوب لنا على كي، كوا، كون، او، كومون، كونسيكونس. فدائما من تيكون عندنا واحد الموضوع ولا واحد الحدث ديال في ديفير، فضروري ما تنستخرجوا منه هاد لي زانفورماسيون هادو، ضروري ومؤكد. سي جو كومبليت لو تابلو سويفون. سيتوياسيون، الوضعية شنو عندنا فيها 4 membres d'une même famille ont péri dans un incendie. فهذه هي لا سيتوياسيون. الكونسيكونس، الأسباب، incendie causé par un chargeur électrique بمعنى واحد الحريق اللي هو نشب عن طريق واحد الشاحن الكهربائي. acteur protagoniste عندنا le père et la mère et aussi les 4 fillettes. Événement marquant, الحدث الهام هو la mort du père et les 4 fillettes. Explication, شروحات، ils ont succombé à leur grave brûlure يعني بشدة ديال الحروقات ديالهم توفى. Information présentée dans le titre يعني المعلومة اللي هي مقدمة لنا في النص. Le mort de 4 personnes dans un incendie
déclenchée par un chargeur électrique. Information présentée par le chapeau et ne figure pas dans le titre. يعني المعلومة اللي تعطات لينا في الشابو وما كايناش في العنوان. Ils ont de la même famille. يعني كاينين هما من نفس العائلة. هاد الربعة ديال الأشخاص بالأب ديالهم والزوجة وهكا فهما من نفس العائلة. lieu وكذلك لو طون فمحدينهم لينا في لو شابو ولكن ما عاطينهمش لينا في العنوان. باراغراف نيميرو 1 indication du temps يعني العبارات الدالة على المكان. source de fait يعني المرجع ديال هذا الحدث هذا. action postérieure à l'événement يعني العمل بعد الحدث. indication de lieu كذلك العبارات الدالة على المكان. بالنسبة لزانديكاسيون دو طون عندنا la nuit de mercredi à jeudi. le source des faits les autorités locales هو المرجع les autorités locales. بالنسبة les actions postérieures à l'événement la mère et une autre fille ont été évacuées. Les débris des victimes ont été transférés à la morgue de la ville. L'indication de lieu dans le domicile, à l'hôpital, à la morgue de la ville. فهادو هما les indicateurs du lieu. هادو هما les indicateurs de temps. عندنا كذلك المرجع ديالنا ديال هاد الفي هذا وكذلك عندنا les actions postérieures à l'événement. Séquence 5. Produire un fait divers. 3. Je m'exerce. أتمرن. Petit A, j'observe le fait divers ci-dessous et je complète le tableau suivant. يعني ألاحظ الحدث التالي وأجيب على الجدول أسفله. Exploit précoce de deux petits garçons marocains qui ont gravi le mont Toukal. بمعنى إنجاز مبكر لولدين مغربيين صعد جبل توبقال. Exploit إنجاز précoce مبكر لولدين مغربيين صعد لو مون توبقال جبل توبقال. كيف ما العاده قبل ما نقراو هاد الفي ديفير غادي نشوفوا لي كومبوزونط ديال هاد الفي ديفير. كيف ما تنشوفوا عندنا واحد الكرون تيتر اللي مليء بلي زانفورماسيون كذلك عندنا لا سيناتور عندنا لا دات دو باريسيون كذلك كاين عندنا واحد لو تيتر عندنا كذلك شابو عندنا ليلوستراسيون لا ايماج. فهادو هما لي كومبوزونط تيتر عندنا واحد لا سيناتور كذلك دات دو باريسيون شابو تكست وعندنا illustration. هادو هما لي كومبوزونس ديال هاد الفي ديفير. aventure empli d'être un exploit, c'est surtout la précocité de Yanis et Adam Oulad que l'on retiendra. Ces deux garçons âgés respectivement de 6 et 9 ans ont escaladé le mont Toukal en compagnie de leur père le vendredi 31 juillet dernier, rapporte lib.ma. empli d'être un exploit يعني بالإضافة إلى كونه إنجاز فإن يعني هاد السابقة من نوعها ديال هاد الولدان اللي هما يانيس آدم هي التي سوف نتذكرها قبل كل شيء. فالولدان البالغان من العمر 6 سنوات وكذلك 9 سنوات تسلقوا جبل توبقال مع والديهم يوم الجمعة لو 31 يعني 31 يوليو وفقا للتقرير lib.ma. D'après le site, les deux petits garçons belges-marocains ont réussi l'ascension de cette montagne haute de 4177 mètres après 18 heures de marche réparties sur 2 jours. D'après le site, وبحسب الموقع تمكن الطفلان بلجو ماروكان يعني البلجيكيان والمغربيان في نفس الوقت من تسلق هذا الجبل الذي يبلغ ارتفاعه 4167 مترا بعد 18 ساعة من المشي التي امتدت على مدى يومين de marche répartis sur 2 jours. Pour les responsables du parc national, l'exploit en est un dans la mesure aucun enfant de moins de 8 ans n'avait réussi à accéder au sommet de la montagne. Depuis l'ascension d'un jeune anglais
du nom de Caleb White, âgé de 8 ans. Pour les responsables du parc national يعني بالنسبة لأولئك المسؤولين عن الحديقة الوطنية فإن هذا الإنجاز هو الإنجاز الواحد حيث لم يتمكن أي طفل aucun enfant de moins de 8 ans يعني لم يتمكن أي طفل من العمر ديالو 8 سنوات من تجاوز هاد لا هوتور دو 4177 يعني لم يتمكنوا من الوصول إلى قمة الجبل منذ صعود الشاب الإنجليزي اللي يدعى كالب الأبيض البالغ من العمر 8 سنوات. كالب الأبيض الذي عمره 8 سنوات. Zakaria Oulad, le père de 2 enfants, a expliqué dans un communiqué relayé par l'IPOIMA les étapes de la randonnée qui a été marquée par le manque d'oxygène, le froid, le vent, les nuits sous la tente et les réveils à 4 heures du matin. زكريا ولاد يعني زكريا ولاد وهو الأب للطفلين أوضح في بيان صحفي مع جريدة ليبويما مراحل مسيرتهم التي تميزت بنقص في الأكسجين لو مونك دوكسيجين وكذلك بالبرد والرياح والليالي التي قضوها في الخيمة والاستيقاظ مع 4 صباحا à 4 heures du matin. Toubkal se trouve à l'intérieur d'un parc naturel du même nom, considéré comme le point culminant de l'Afrique du Nord. Il attire chaque année en été des spécialistes de l'ascension à la recherche de sensations fortes. Toubkal se trouve à l'intérieur d'un parc naturel يعني بمعنى أنه تقع توبقال داخل متنزه طبيعي يحمل نفس الاسم naturel du même nom وكذلك تعتبر أعلى نقطة في شمال إفريقيا à l'Afrique du Nord فهي تستقطب كل عام في الصيف متخصصين في الصعود بحثا عن الإثارة à la recherche de sensations fortes. من بعد ما قرينا النص كامل يعني هذا الفي ديفار كاملا وشرحنا غادي نشوفوا الجدول ديالنا شنو مطلوب منا اننا نعملوا كومبوزونت دي في ديفار يعني المكونات ديال هذا الفي ديفار كيف ما شرحت لكم سابقا فالمكونات تيبقاو هما ديال الفي ديفار تيكون عندنا واحد العنوان اللي تيكون هو واحد العنوان مطول تيحمل لنا بزاف ديال المعلومات وكذلك عندنا هنايا لا سيناتور عندنا دات دو باريسيون عندنا لو شابو عندنا تكست غادي نشوفوا الجدول ديالنا كومبوزون دو في ديفار يعني مكونات ديال هذا الحدث هذا طون امبلويي يعني الزمن اللي مستعملين هنايا شنو هو سيركونستانس وهما الظروف بالنسبه لي كومبوزونت كيف ما والفنا وهما تيكون عندنا لو تيتر كذلك تيكون عندنا لو شابو illustration le texte وكذلك source أو المرجع. Le temps employé les temps employés فغادي نحاول أنني نشوفهم معكم هنايا في النص فمن بعد ما قريتو معكم وشفتو فعندنا هنايا on retiendra عندنا هنايا le futur on réussit عندنا le passé composé n'avait réussi كذلك عندنا le passé composé a expliqué le passé composé a été le passé composé il attire le présent يعني les temps اللي عندنا هنايا وهما le futur passé composé au présent ولكن اللي غالب على هذا الفي ديفار وهو لو باسي كومبوزي اذا لي سيركونستانس مطلوب منا اننا غادي نستخرجوا في هاد الظروف هادو مطلوب منا لي ديتاي دو طون كذلك لو ليو المكان وكذلك لي بيرسوناج اللي عندنا هنا في هاد النص لا كوز السبب ولي ريزولطا النتيجه ديال هاد الفي ديفار شنو كان يعني اخر شي كان فبالنسبه لو طون كيف ما قلت لكم عندنا الفيتور عندنا الباسي كومبوزي عندنا لو بريزون لي سيركونستانس عندنا لي ديتاي دو طون شنو هما لي ديتاي دو طون عندنا هنايا لو فوندردي 31 جويي ديرنيي يعني الجمعه 31 نهار الجمعه يوليو ديرنيي هذا هو لو ديتاي دو طون بالنسبه لليو فين في توبقال وكذلك عندنا لي بيرسوناج اللي عندنا في هذا النص هذا في هذا الفي ديفار هذا هو دو بيتي غارسون اي لور بير والاب ديالهم جوج ديال الوليدات اللي هما يانيس اي ادم وكذلك والاب ديالهم لا كوز شنو هو
كانوا لا كوز السبب ديالهم هو انهم طلعوا اون غرافي لو مون توبكال. لا ريزولتا واش نجحوا ولا ما نجحوش؟ نعم نجحوا انهم تخطاو جبل توبكال ووصلوا ليه. كومبوزون دان في ديفير. فالاجابه مكتوبه هنايا عندنا هما لو تيتر لارتيكل سيني لا دات شابو تكست illustration اللي هي الفوتو. فعندنا طون امبلوي لو طون لي طون امبلوي اللي بينت لكم في النص كان عندنا الفيتور باسي كومبوزي لو بريزون، ولكن اللي كان غالب وتيطغى على النص هو الباسي كومبوزي. بالنسبه للسيركونستانس الظروف اللي عندنا ديتاي دو طون، مطلوب انكم تنزلوا ديتاي دو طون، lieu لي بيرسون لا كوز وكذلك الريزولتا. بالنسبه للديتاي دو طون عندنا لو فوندردي 31 juillet dernier، le lieu le mont Toubkal، le mont Toubkal. Les personnes عندنا deux petits garçons et leur père، deux petits garçons Yanis et Adam Ouled et leur père. بالنسبة لا كوز، لا كوز عندنا يعني الظروف. هنا تكلمنا على لا ديتاي دو طون، على لو ليو، على لي بيرسون. بالنسبه لا كوز عندنا الظروف اللي كانوا فيها هنايا عندنا لو مونك دوكسيجين، لو فروا، لو فون، لي نوي سو لاتونت، وكذلك لو ريفي ا 4 دو ماتان، الاستيقاظ في 4 صباحا. فهادو كلهم الظروف اللي كانوا فيها هاد جوج ديال الوليدات مع الاب ديالهم. الريزولتا النتيجه يعني اللي وصلوا ليها انهم نجحوا توفقوا انهم يوصلوا لجبل توبكال. اون ريوسي ليسونسيون دو سيت مونتاgne haute de 4177. On gravit le mont Toubkal. يعني وصلوا لجبل توبكال. هذه هي الريزولتا. Petite B. Ce fait divers représente un accident, un crime, un événement heureux, un fait insolite. بالنسبة لهذا الفي ديفير، واش هو اكسيدون ولا يعني كريم ولا ايفينمون اورو ولا واحد الحدث اللي هو فرح ولا واحد الفي انسوليت. ما هي انسوليت؟ انسوليت هي بمعنى inhabituel، بمعنى غير متوقع، واحد الحدث اللي هو غير متوقع. فبالنسبه لنا حنا هاد الفي ديفير ماشي بسهل ان هذوك الوليدات اللي العمر ديالهم ما بين 6 سنين وكذلك 9 سنوات انهم وصلوا لجبل توبكال. هذا كان حدث اللي هو غير متوقع، ان في انسوليت. يعني نقدروا نحسبوا ان ايفينمون اورو هو فيه الفرح لانهم وصلوا لجبل توبكال، ولكن هو ان في انسوليت هو اللي غادي نكوشيو هنا. ونقدروا نكوشيو هاد لي دو كاز. اذا نقدروا نكوشيو هاد لي دو كاز، ان ايفينمون اورو كذلك ان في انسوليت. بالضبط هو هذا اللي حنت عندنا حنايا واحد الحدث اللي هو غير متوقع، هو هاد الكلمه ديال insolite. C'est donnes-tu de l'importance aux faits divers؟ dis pourquoi. واش تعطي اهميه الفي ديفير وعلاش؟ وي يعني نعم. علاش؟ parce qu'il rapporte souvent un événement heureux ou insolite. يعني تيحملنا واحد الحدث اللي هو تيكون اما فيه الفرح، يعني واحد الفرحه اللي غير متوقعه، ولا تيجي لنا واحد الحدث اللي هو غير متوقع تماما. اذا هذا الشيء علاش يكون دائما في ديفير اللي هو شي حاجه اللي ما تنتوقعوهاش، تجي على بغته وبدون سابق انذار. يعني هكا تيكون واحد الايفينمون اللي هو تيجي في واحد اللحظه اللي ما تكونوش متوقعينها، فهذا هو الفي ديفير. اذا علاش كان الجواب هو وي باسكو il rapporte souvent un événement heureux ou insolite inhabituel. إذن كان هذا هو الجواب oui parce qu'il rapporte souvent un événement heureux ou insolite inhabituel، يعني غير معتاد ولا غير متوقع. Langue communication. Formuler des phrases à la voix passive pour expliquer des faits dans un contexte déterminé. بمعنى صياغة جمل مبنية للمجهول من أجل شرح حقائق في سياق معين، ومن أجل شرح أحداث في سياق معين. فأعيد. بالنسبة formuler des phrases يعني صياغة جمل à la voix passive مبنية للمجهول pour expliquer لشرح حقائق أو أحداث في سياق معين. j'observe et je comprends. ألاحظ وأفهم. Petit A, je relis le fait divers intitulé 4 personnes trouvant la mort dans un accident
déclenché par un chargeur électrique. Relève une phrase à la forme passive et je la transforme à la voix active. بمعنى أنني خصني نقرا هاد الفي ديفير اللي تيتعلق ب 4 personnes trouvées la mort dans un accident déclenché par un chargeur électrique اللي كاين في الباج 78 يعني 78. خصني نرجع لاباج 78 من اجل ماذا؟ من اجل انني خصني جو ريليف اون فراز، خصني نستخرج واحد الجمله على فورم باسيف المبنيه للمجهول اي جو لا ترانسفورم على فوا اكتيف ونحولها للمبني للمعلوم. جمله مبنيه للمجهول خصني نحولها للجمله مبنيه للمعلوم. فغادي نشوف هاد الجمله هادي، فغادي نحاولوا اننا نقراو جو روتيان قبل ما نجاوبوا على هاد لي كيسيون هادي. Je retiens le complément objet direct de la phrase à la voix active devient le sujet de celle à la voix passive. فعندنا هاد la phrase هادي la police a ouvert une enquête. عندنا هذا هو le sujet، عندنا الفيرب وكذلك عندنا le complément objet direct. بمعنى le complément objet direct de la phrase à la voix active هذا هو la voix active وهذا هو la voix passive. غادي نبقاو حنا في la voix active اللي عندنا هاد المثال هذا على نحو la police a ouvert une enquête. عندنا sujet, verbe, complément objet direct. هذا في la voix passive. La voix active. فدابا خصنا نديرو لي لا ترانسفورماسيون باش يولي في la voix passive. عندنا une enquête اللي عندنا هي le complément objet direct غيولي لينا sujet. غنبداو به، يعني غادي نبداو به في la voix passive. Une enquête a été ouverte par la police. La police اللي كانت عندنا هي sujet ولات عندنا complément d'agent. علاش؟ لأنها مرفوقة باش بباغ. رجعت لينا هاد لو sujet ديال لا بوليس، رجع لينا واحد الكومبليمون داجون اللي هو مرفوق ب باغ. هاد الباغ هي préposition. إذن يعني غير باش نفهموا هاد الدرس ديال لا فوا باسيف ولا فوا اكتيف، حيت هذا هو اللي خصكم تعتمدوه قبل ما تجاوبوا على هاد الاسئله هادو. وغناخذوا هاد الجمله اللي هي بسيطه، لا بوليس ا اوفير اون انكيت، يعني البوليس فتح واحد لونكيت. وهنايا باش غادي تبدل لينا من لا فوا اكتيف لا فوا باسيف، فعندنا لو كومبليمون اوبجي ديريكت تيولي لينا سوجي. اون انكيت ا ايتي اوفرت. وكذلك هنا لو فيرب تيتحول لينا هنايا تنزيدو لو فيرب اتر، لو فيرب اتر. وتنحترموا اننا لو طون كذلك لو موت. الا كان في الباسي تنخليو في الباسي، كان في البريزون نخليو في البريزون، كان في هاد لو فيرب اتر، كان لو فيرب في الباسي نحولو الباسي، كان في الفيتور نحولو الفيتور، كان في لامبارفي نحولو لامبارفي. سا ديبون على لو مود ديال هاد الفيرب هذا وفاش مصرف. تنحولو ليه كذلك لوكسيليير اتر، حتى هو تيتحول في داك لو طون اللي مصرف فيه داك الفعل. وعندنا اخر شيء هذاك لو سوجي تيرجع لينا كومبليمون داجون مرفوق باش بواحد البريبوزيسيون اللي هي باغ. فهذا الشرح ديال هذا ليكزامبل هذا لو كومبليمون دو لا فراز ا لا فوا اكتيف، يعني في المبني للمعلوم devient le sujet de celle à la voix passive. فالجمله من تكون مبنيه على المعلوم اللي هي الاولى تتكون عاديه، لا بوليس ا اوفير اون انكيت. من تتولي مبنيه على المجهول يعني تيولي هاد لونكيت ا ايتي اوفرت بار لا بوليس. لو سوجي دو لا فراز اكتيف devient un complément. لو سوجي اللي دويت معكم عليه اش غيولينا complément du verbe mis à la voix passive et il est introduit par préposition اللي هي par. Il s'agit du complément d'agent. تيولي لنا هذا complément d'agent لأنه مرفوق بهذه البريبوزيسيون. Le verbe passif est toujours conjugué avec l'auxiliaire être. يعني هاد من تنكونوا في la voix passive دائما تيكون معها le verbe être. فانتبهوا أنه دائما في la voix passive اللي هو المبني للمجهول، لا فوا اكتيف اللي هو المبني للمعلوم. فمن تنكونوا في لا فوا باسيف اللي في هذه الجمله الثانيه دائما تيكون مرفوق مع هذاك لو فيرب ديالنا واحد لوكسيليير اللي هو اتر، لوكسيليير اتر، وتيتصرف فين ما تيتصرف داك الفعل اللي في لا فوا اكتيف الاول تيتصرف كذلك هذاك لوكسيليير اتر على حسب يعني لو مود. دونك عندنا ce dernier se met en même temps
et au même mode que dans la forme active. هادشي اللي كنت نشرح لكم فيه. دونك غادي نشوفوا ضروري ما انكم تحاولوا هنايا تركزوا مزيان، حيت هذا هو الاصل ديال الدرس. دونك فإلا عندنا لو فيرب اكتيف، يعني الفيرب اكتيف هما الافعال المبنيه للمعلوم. هنا الفيرب باسيف الافعال المبنيه للمجهول. فمن تيكون عندنا واحد لي فيرب مصرف، هنا مصرف في البريزون، هنا مصرف في الباسي، هنا مصرف في لامبارفي، هنا مصرف في الفيتور، فتنراعيو ان لوكسيليير افوار ملي تنزيدو على هاد لو فوا باسيف تنزيدو واحد لوكسيليير اتر تياخد نفس، يعني الا كان في البريزون تيبقى في البريزون، الا كان في الباسي تيولي في الباسي، الا كان في لامبارفي تياخد لامبارفي، الا كان في الفيتور هو تياخد الفيتور. يعني من تنحولوا الجمله من البريزون راه تنزيدو هذاك لوكسيليير اتر وتنخليوه حتى هو في البريزون. الا كان في حالة ما كان في الباسي كومبوزي حتى هذاك لوكسيليير اتر حتى هو تنحولوه للباسي كومبوزي. الا كان في لامبارفي حتى هو تنحولوه لامبارفي، والا كان في الفيتور حتى هو تياخذ لينا الفيتور. فهنا فوزي اتونسيون، ماشي بالسهل، فهنا تيحتاج لكم التركيز. فبحكم يعني لا ميموار عندي بريسك بلان غادي نحاول انني نجاوب لكم بسرعه. عندي هاد الاسئله غادي نقراهم باش نمشي نعطيكم الاجوبه بسرعه كذلك. Petite B, je dégage tous les changements opérés. نستخرج جميع يعني تغيرات الطريقة. C'est je reprends la phrase à la voix active, puis je mets les verbes au présent, à l'imparfait, au futur. يعني نستخرج الفراز من سميتو المبنية للمعلوم ونحولهم من البريزون والامبارفait وكذلك الفيتور. D, je transforme les phrases obtenues à la voix passive en effectuant les changements nécessaires. يعني كذلك في حال سي نستخرجوا لي فراز اوبتوني في لا فوا باسيف يعني المبنيه للمجهول، وكذلك نعمل عليها هاد التغييرات ديروها في البريزون كذلك في الامبارفي وفي الفيتور. غادي نشوفوا الاجوبه.